في بريطانيا وسنة 1900 حصلت حادثة غريبة جدا وكانت حديث الصحف وقتها، ومن غرابة الحادثة الناس افتكروا انها حصلت بسبب الجن، والغريب ان الحادثة دي ملهاش اي تفسير لحد دلوقتي. طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم خالد الجوكر ورجعت لكم فيديو جديد وقصة جديدة أرعب من القصة اللي قبلها. لو لسه ما شفتش القصة اللي فاتت فهسيب لك اللينك بتاعها تحت في الديسكربشن، روح شوفها وقول لي رأيك. ما تنساش اللايك، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس عشان يوصل لك كل جديد بإذن الله. قصتنا بتدور احداثها سنه 1900 في اسكتلندا، وبالتحديد في الجزر الصخريه هناك. الجزر دي هناك معروفه بخطورتها لانها مليانه صخور، وده اللي كان بيتسبب في غرق السفن هناك. علشان كده الحكومه قررت تبني مناره هناك علشان ترشد السفن، وفعلا بنوا المناره وجابوا 3 حراس علشان يخدموا هناك. محور قصتنا بقى على ال3 حراس دول، الاول جيمس والتاني دونالد والتالت توماس. الشركة اتفقت معاهم انهم هيبدأوا شغل في المنارة، وهم هيكونوا اول ناس يشتغلوا فيها، واتفقوا معاهم انهم بعد 6 اسابيع هينزلوهم الاجازة. وفعلا كل واحد فيهم ودع اهله وراحوا على المنارة علشان يبدأوا شغل. العامل المشترك ما بينهم ان ال3 ملحدين، وهتعرف المعلومة دي هتفيدنا في ايه قدام. ووصلوا ال3 المنارة، ودي كانت اخر صورة ليهم. الشغل كان عبارة عن مراقبة السفن بالليل وتشغيل إضاءة المنارة. بس بعد فترة السفن بدأت تلاحظ حاجة غريبة، وهي إن المنارة ما بقتش تشتغل، وعلشان كده بلغوا الحكومة، وعلى طول الحكومة بعتت فرقة إنقاذ عشان يشوفوا إيه اللي بيحصل هناك. وأول ما دخلوا المنارة اتفاجئوا من اللي شافوه. لقوا إن المنارة فاضية تماما، ما فيهاش غير جزمة و3 أطباق عليهم أكل ومذكرات توماس وكرسي واقع على الأرض. وهنا الموضوع غريب لأن كل حاجة طبيعية، أمال الحراس راحوا فين؟ ولما فتحوا مذكرات توماس لقوا حاجة أغرب، لقوه كاتب رياح قوية جدا وعاصفة لم أرها طوال ال20 عاما الماضية. ولما بحثوا في الأرصاد لقوا إن مفيش أي عواصف أصلا في الأيام اللي كانوا بيشتغلوا فيها. لقوه برضو كاتب كنا ندعو الله طوال الليل أن ينقذنا مما نحن فيه. طب ازاي؟ هم ملحدين اصلا، فازاي يدعوا ربنا؟ فالحوار ده غريب ومفيش اي دليل على اختفائهم لحد دلوقتي. وفي نظريات كتير بقى بدأت تطلع عن الموضوع ده، وبدأت الناس تفترض حاجات غريبة علشان يحللوا الموضوع ده اصلا. فانا هسيب لكم انتوا التحديد وهقرأ توقعاتكم وافتراضاتكم تحت في التعليقات. وبس كده، اتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوش اللايك، ولو لسه ما اشتركتوش لحد دلوقتي يا ريت تشتركوا وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد بإذن الله. وبس كده، سلام.